السلام عليكم. اليوم راح نشوفوا le premier principe de la thermodynamique. C'est le premier principe de la thermodynamique qui est dit également le principe de la conservation de l'énergie. اش معناها هذا البرومي برانسيب دو thermodynamique يسمى أيضا مبدأ انحفاظ الطاقة principe de la conservation de l'énergie. نعتبروا السيستم اللي رانا ندرسو فيه ان سيستم ايزولي. اوكي كيفاش نعبروا عليه هذايا البرانسيب؟ انه دلتا يو الاي هي الانرجي انترن، هذه انرجي انترن اسمها هاك. اوكي دلتا يو égale à U final moins U initial اللي هي Q زائد W. Q la chaleur, W le travail. اوكي ومعناها واش لازم نشدو انه دلتا U égale à Q plus W. داكور نروحو لي لوا دو جول. Un gaz parfait obéit à la loi de Joule veut dire معناها وقت نقولوا على ان غاز بارفي انه يخضع القانون تاع جول ويكتب بشروط اللي هما انه لينيرجي انترن dépend uniquement de la température. واش معناها؟ انه لينيرجي انترن تتعلق بدرجة الحرارة. معناها عندنا تغير في درجة الحرارة، عندنا تغير في الانرجي انترن. ما كانش تغير في درجة الحرارة واش معناه ما كانش انرجي انترن. واش معناها اذا كانت تي كونستانت واش معناها؟ دلتا تي ايكال زيرو. هذا تي دو موان تي ان بهم كيف معناها زيرو. دلتا تي ايكال زيرو واش معناها؟ دلتا اي ايكال زيرو. داكور اوكي هذا هي الشرط الاول. نشوفوا الشرط الاخر واش هو. l'énergie interne d'un système isolé est conservée. واش معناها؟ الطاقة الداخلية تاع ان سيستم ايزولي تاع نظام معزول راها محفوظة، معناها ثابتة. اوكي هذونا شروط الأدبية التعبير هاك مش عارف يقولوا لها نظرية ولا كيفاه، مش معناها مش جبرية ولا مش رياضيات، هدرة. أن l'énergie interne d'un système isolé est conservée. واش معناها؟ باش نقولوا على ان غاز بارفي qu'il obéit à la loi de Joule لازم هذو معناها راه واش معناها هذه الهضرة ان غاز بارفي obéit à la loi de Joule؟ الهضرة معناها أنه l'énergie interne dépend uniquement de la température و l'énergie interne d'un système isolé est conservée. داكور عندنا دو لوا فهذونا لي لوا دو جول هما زوج. لا بروميير لوا دو جول واش راها تقول انه دي يو ايغال ان سي في دي تي. قانون ان هي quantité de matière بالمول. اوكي هذه السي في هي ذاك لا كاباسيتي اللي حكيناها عليها في لا فيديو بريسيدونت، لا كاباسيتي مولير. سي في واش معناها؟ افي كونستانت اللي بها سميناها سي في. دي تي تغير في درجة الحرارة. هذا الدي اي راه نقدروا نقولوا عليها ثاني انه هي كي في. واش معناها؟ لا شالور ا فوليوم كونستانت. داكوغ واش معناها كي يكون الفوليوم ايكال كونستانت دي اي نسموها كي في. اوكي خاطرش اصلا حاجه الكي هو قانونها ان سي دي تي تي ياك، وكان تعود السي في هنايا معناها افوليوم كونستون ترجع هنا ثاني. داكور واش معناها؟ دي اي هي الكي في وهي ان سي في دي تي. قيدوها هذه وينها لينرجي انترن، تغير تاع لينرجي انترن دي اي. هذه لا بروميير لوا. نروحو لا دوزيام لوا دو جول واش راها تقول. دي اش égale 1 CP dt.
دي اش هذه جديدة، الاش هذه واش هي لونتالبي. الآن هي لا كونتيتي دو ماتيير كيما قلنا بالمول. سي بي هي ديك لا كاباسيتي مولير ا بريسيون كونستانت. داكور. دي تي تغير تاع الحرارة، هذه واش نسموها ثاني؟ نسموها كي بي. علاه كيما قبل قلنا انه الكي هي ان سي دي تي. اذا كانت هنا سي بي معناها كاباسيتي ا بريسيون كونستانت، ترجع هنا ثاني كي بي معناها لا شالور ا بريسيون كونستانت، معناها دلتا اش ولا دي اش. لا فارياسيون دو لونتالبي هي نفسها لا شالور ا بريسيون كونستانت. داكور. اوكي، هادونا سكيل فو retenir هادونا دي اي égale 1 CV dt égale QV. معناها هادي رانا AV constante. DH égale 1 CP dt égale QP à pression constante. D'accord, هادونا les deux lois de Joule. دركي القيم تاع السي بي والسي في باغ اكزومبل ما مدوهمش ولا اسونسيال، معناها المهم تعود عندكم عليهم نظرة. كي يكون ان غاز مونو اتوميك، واش معناها ان غاز مونو اتوميك؟ معناها فيه ذرة واحدة، كيما الهيليوم، كيما هذا النيون، معناها ذرة واحدة. السي بي واش تساوي 5/2 ان ار، والسي في هي 3/2 ان ار. داكور. هذايا ان غاز مونو اتوميك. نشوفوا ان غاز دي اتوميك O2 N2 etc. السي بي هي 7/2 ان ار، السي في هي 5/2 ان ار. ان غاز بولي اتوميك معناها فيه ياسر لي زاتوم، معناها بليس كو 3 معناها supérieur égal à 3 كيما O3. واش تكون السي في 3 ان ار. داكوغ. السي بي مانيش عارفه لا مانيش كاتبتها هنايا، مي اصلا دركي نلقى واحد العلاقه بين السي بي والسي في. اذا عرفنا وحده منهم خلاص. دركي نبرهنو هذا الجاي، العنوان الجاي لا غولاسيون دو مايور، هي لا غولاسيون انتر سي بي اي سي في. داكور. واش راه عندنا حنايا؟ هذيك الاش لونتالبي اللي حكينا عليها قبل، واش هي؟ اش هي لينيرجي انترن زائد بي في. اش هذه لونتالبي، اي لينيرجي انترن، بي لا بريسيون، في لو فوليوم. داكوغ. دركي هاد الاي تبقى كيما البي في. رانا نهضرو توجور حنا في لي غاز بارفي. لا غولاسيون دي غاز بارفي واش هي بي في ايكال ان ار تي، معناها بي في نقدروا نبدلوها بان ار تي عادي. داكوغ. نديرو الاشتقاق من هاد الطرف ومن هاد الطرف. نشتقو بالنسبة لا تمبيراتور. داكوغ. دي اش على دي تي ايكال دي اي على دي تي ايكال ان بلس بلس ان ار دي تي سور دي تي. دي تي هذه تروح مع دي تي دركي، ياك شبقى بقى دي اش ايكال سور دي تي ايكال دي اي سور دي تي زائد ان ار. داكوغ. دركي دي اش على دي تي، دي اش بدلوها بما يساوي، دي يو نبدلوها بما يساوي. دي اش راها تساوي من لا دوزيام لوا دو جول. لا دوزيام لوا دو جول هاي وين هي؟ دي اش ايكال ان سي بي دي تي، معناها دي اش نبدلوها بان سي بي دي تي سور دي تي ايكال دي يو من لا بروميير لوا دو جول. دي يو هي ان سي في دي تي سور دي تي زايد ان ار. دركي نختزلو اللي تروح مع بعضها. واش هي؟ دي تي تروح مع دي تي، دي تي تروح مع دي تي. الآن والآن والآن واش بقى؟ أنو سي بي تساوي سي في زائد ار. واش معنى هاد الهضرة؟
أنو CP moins CV égale à R. هذه هي la relation de Mayer اللي هي la relation entre CP et CV. البرهان إذا ما حبيتوش تشوفوه ولا ما ندوخكم ولا حتى جو بونس معناها راه ماهوش حاجة نورمال معناها تقدروا تعقبوا عليه مي أنا تحبوا تشدوا هذه برك با ان بروبليم معناها سي بي موان سي في هي ار وعندنا حاجة واحدة أخرى غولاسيون واحدة أخرى أونتخ سي بي و سي في اللي هي سي بي سور سي في إيكالا غاما نسموه واحد الفاكتور نسموه غاما يكون أكبر من واحد هذا الغاما داكوغ واش معناها السي بي راها أكبر من السي في أوكي هذه شدوها زين نحتاجوها هي وهذه هذو لي غولاسيون انتر سي بي و سي في ما تنساوش سي بي موان سي في إيكالا ار سي بي على سي في إيكالا غاما عاودوهم كيما هاك معناها إذا ما تحفظوش داكوغ دركي نبداو في لي ترانسفورماسيون اللي هي الصح كايتين ترانسفورماسيون ايزوتيرميك حنايا في لي ترانسفورماسيون واش لازم معناها لازم نحسبوها لازم نعرفو دلتا اي واش هي دلتا اش واش هي لو طرافاي واش هو لا شالور واش هو هذونا نورمالمون هذونا معناها اللي ممكن يطلب حسابهم حد الان معناها في لو بروميي برينسيپ مانيش نحكي على لو دوزيام برينسيپ داكوغ قلنا ترانسفورماسيون ايزوتيرميك واش معناها تي كونستانت ياك تاع تي كونستانت واش قلنا معناها دلتا تي إيكالا زيرو واش معناها دلتا اي إيكالا زيرو و دلتا اش ثاني إيكالا زيرو علاه حق قلنا دلتا اش هي ان سي بي دي تي دي تي راها زيرو هنايا مكانش تغير واش معناها دلتا اش ثاني زيرو واش عندنا حنايا عندنا لقينا لينيرجي لا فارياسيون دو لينيرجي انترن لا فارياسيون دو لونتالبي لقيناهم نزلنا لو طرافاي ولا شالور دلتا اي قلنا إيكالا زيرو ياك و دلتا اي ثاني عندها علاقة أخرى هي كي زائد دبليو قلناها في البرانسيپ دو لا كونسيرفاسيون دو لينيرجي هذه واش معناها كي إيكالا موان دبليو اوكي درك دبليو حنايا نقدروا نحسبوها بهذوك القوانين اللي درناهم في لا فيديو بريسيدونت تاع كي تكون اون ترانسفورماسيون ريفرسيبل ولا ايريفرسيبل ما عندنا هنايا في ترانسفورماسيون ريفرسيبل في الريفرسيبل الترافاي واش يكون هكا برهناه المره اللي فاتت انا نكلم نعاود ان ار تي لوغاريتم في 2 sur V1 ولا في فينال ولا في إنيسيال مش مشكل داكوغ واش معناها واش تكون لا شالور تكون ناقص هذه معناها ترجع بالزائد تري فاسيل جو بونس هذه في الريفرسيبل نشوفوا الإيريفرسيبل واش تكون والله هذه الريفرسيبل عندها معناها قانون زاوج ماهوش قانون آخر مي نفس الأول صح بواحد التغيير بسيط واش هو ناقص ان ار بي لوغاريتم بي ان على بي دو نقولكم علاه ولات بي ان على بي دو قبل كانت في دو على في ان شرانا قلنا حنايا قلنا في une transformation exotherme ولا exothermique قلنا تي كونستانت ياك اش معناها P1 V1 égale à N RT T constant P2 V2 égale à N RT معناها P1 V1 تساوي N RT P2 V2 تساوي N RT معناها P1 V1 تساوي P2 V2 P1 V1 égale à P2 V2 ندو V1 من هنا ونجيبو P2 من هنا باش تعود P1 sur P2 égale à V2 sur V1 واش معناها كي تلقى V2 على V1 تقدر تبدلها P1 على P2 بدلناها في ذاك القانون هنايا كانت عندنا لوغاريتم V2 على V1 بدلنا V2 على V1 P1 على P2 معناها إذا كان عندك في التمرين ماد في لي دوني ماد لي فوليوم أخدم لي فوليوم ما كان له تبدل بلي بريسيون إذا ماهوش ماد لي فوليوم
أخدم بلي بريسيون كيما تقدر تحسب لي فوليوم عادي، مي معناها لقطة شوي تاع ذكاء، يعني ما تبدل في دو على في ان بي ان على بي دو، معناها تعوض ضرب لي بريسيون اللي عندك. اتونسيون بي ان على بي دو صح هنا في دو على في ان، داكوغ. معناها إذا نسيتوها ولا تلفتلكم تقدروا تعاودوا ديروا الخدمة اللي راني درتها هنايا. داكوغ. هذه قلنا اون ترانسفورماسيون ريفرسيبل. نروحو لترانسفورماسيون ايريفرسيبل، هذه هي أسهل. واش تكون ترانسفورماسيون irréversible؟ واش تكون دبليو هي ناقص بي فينال دلتا بي. تري فاسيل. واش معناها لا شالور واش تولي؟ قلنا هي ناقص لو طرافاي، معناها نضربوها في الناقص ولقينا لا شالور. واش معناها درك لقينا دلتا او دلتا اش والكي ولا شالور ولا اسمها لو طرافاي، خلاص هذا مكان. هذا تقريبا هذا واش مطالبين في معناها في لا ترانسفورماسيون، باش نعرفوا وكأنه نعرفوا في لا ترانسفورماسيون هذيا بهذونا لي غروندور ديتا، معناها ليتا دو سيستيم نعرفوها بهذونا لي غروندور. داكوغ. معناها لو سيستيم عنده 4 لي غروندور اللي يتحسبوا، معناها يقول لك في ليكزارسيس احسبهم. داكوغ. درك هذه ناقص بي فينال نعوضوها كيما راها، نخليوها كيما راها ناقص بي فينال. دلتا في هي في 2 موان في 1 كيما قبل. اذا كانوا عندك لي فوليوم عوض نورمال، اذا ما كانش عندك لي فوليوم باه تبدلها. لا رولاسيون ديغال بارفي واش تقول بي في ايغال ان ار تي. اش معناها الفي؟ واش هي ان ار تي سور بي. اش معناها ناقص بي فينال في 2 واش هي ان ار تي سور بي 2 ياك. في 1 هي ان ار تي، على اللي نقول في تي ماهيش تي ان تي دو بيسكو رانا في اون ترانسفورماسيون ايزوثيرميك، معناها تي كيف كيف. لا بي 1 ياك. بي 2 هي بي فينال ياك. معليش نسمو بي فينال و بي انيسيال باش تبان خير. بي فينال بي انيسيال. درك اللي تجبد نجبدوها عامل مشترك، الان ار تي كامله تجبد عامل مشترك. هي نقدروا ندخلوا هذا البي فينال هنايا ناقص ان ار تي، ندخلوا البي فينال واش تعود؟ بي فينال على بي فينال واحد ناقص بي فينال على بي انيسيال. اي سي سا. معناها هذا اذا ما كانش ماد لي فوليوم مادلك لي بريسيون تقدر تخدم بهذه العباره. انا برهنوها وحدكم ما كان لا تحفظوه. داكوغ. نروحو لين ترانسفورماسيون ادياباتيك. ترانسفورم واش قلت المره اللي فاتت تجي في نسمعوا في لا فيديو الاولى نسمعوا كلمه اون ترانسفورماسيون ادياباتيك واش يجي في بالنا؟ انه لا شالور مكانش زيرو. داكور. واش معناها؟ هذيك احنا اسمها دلتا اي واش كنا نقولوا عليها دي اي ولا الاي عموما كنا نقولوا انه هي كي بلس دبليو. هنا الكي ما كانش. واش معناها؟ كان نديروا الاشتقاق واش تكون دي اي ايكالا دي اون دبليو وخلاص. علاه بيسكو الكي ما كانش. اوكي. دركي باش احنا مثلا نحسبوا دي اي هذه نورمال نحسبوا هذه دبليو وخلاص بتاع اذا كانت ريفرسيبل ولا ايريفرسيبل. درك رايحين نشوفوا واحد لي لوا اسمهم لي لوا دو لا بلاس. هما هذو اللي راهم لتحت هذو ثلاثه اللي راح نبرهن عليهم انايا. ما تقولوش منين جات ولا كيفاه جات ولا. داكوغ. برهانهم ولا اسهل. دركي هذه الطرافاي هذا وشنو القانون اللي قلت المره اللي فاتت انه اسمها لا لوا ستاندار تاع واش هي. قلت انه هي
بي باردون، واش قلت انه هو هذا ديغون طرافاي واش هو ناقص بي دي في ياك. اذا تشفاو المره اللي فاتت قلتها كيما هكا، هذا ستاندار. من بعد يتبدل على حساب الترانسفورماسيون ريفرسيبل ولا ايريفرسيبل. والدي اي واش قلنا قبل بلا بروميير لوا دو جول، دي اي هي 1 سي في دي تي. مي لي لوا دو لابلاس هادونا رانا نخدمو ب 1 ايكال 1 مول، معناها الان تروح عادي. داكوغ. دركي هاد لا غولاسيون نشدوها نسموها رقم 1. هاي مكتوبة هنايا، هاي وين قيدوه. دركي نروحو نبرهنو الزاوجة، نجيبو العبارة الزاوجة اللي رايحين نخدمو بيه. العبارة الزاوجة واش هي؟ نخدمو واش اسمها تاع لونتالبي لولا هاد العبارة لولا خرجناها واش اسمها بلينيرجي انترن الزاوجة راح نخرجوها بلا فارياسيون دو لونتالبي. الاش واش قلنا حنا هي؟ قلنا هي اي زايد بي في. كي نشتقو واش تعود؟ دي اش تساوي دي يو زايد دي بي في ياك. وتساوي دي يو واش درتها قبال في العبارة اللي خدمتها الاولى. دي يو هي ياك اسمها قلنا دي اي هي لو طرافاي، علاه باسكو لا شالور راها نول. داكوغ، معناها دي اي نبدلوها بلو طرافاي وخلاص، معناها نبدلوها بديغون طرافاي وخلاص. زايد دي بي في نشتقوها مشتق جداء، هذا راه باش تكون هكا تكون الاول في مشتق الثاني زائد الثاني في مشتق الاول، معناها بي دي في زائد في دي بي. داكوغ. هذا لو طرافاي واش هو؟ عوضناه قبل، عوضناه بموان بي دي في زائد بي دي في زائد في دي بي. راح دركي هذه ناقص بي دي في مع زائد بي دي في نديرها دي اش. دي اش واش راها تساوي من لا دوزيام لوا دو جول؟ دي اش ايكال ان سي بي دي تي. الان قلنا رانا نخدمو بان مول، معناها تقدر تروح الان مول هذه عادي ما تبانش، وتساوي هذيك اللي بقات في دي بي. داكوغ. واش معناها لا غولاسيون اللي نحتاجوها حنايا هي هذه سي بي دي تي ايكال في دي بي اللي هي هذه، هاي مكتوبة هنا اسمها زوج. الوغ دركا راح من هذونا لي دو اكسبرسيون راح نخرجو لي لوا دو لابلاس. يجبوني حالات القوانين، يعني في البرهان تاعهم ممتعين هما نخرجو في البرهان تاعهم، يعني بالنسبة ليا نبرهنو لا بروميير لوا دو لابلاس اللي هي بي في اس غاما تساوي ان كونستانت. واش نروحو نديرو؟ نشدو ليكسبرسيون الزاوجة نقسموها ليكسبرسيون الاولى. نبداو سي بي دي تي تساوي في دي بي، هي ليكسبرسيون الزاوجة قسمة ليكسبرسيون الاولى اللي هي سي في دي تي لا موان بي دي في. دي تي راح مع دي تي، سي بي على سي في قلنا هي غاما تساوي ناقص في على دي في فوا دي بي على بي. ندو في على دي في منها باش ترجع غاما فوا دي في سور في ايكال دي بي سور بي. ندخلو الانتغرال يا غاما كونستانت معناها تخرج برا الانتغرال نورمال، الناقص ثاني تخرج برا الانتغرال، نخلوه بلا دي بورن هذا الانتغرال. درك التكامل تاع دي في على دي في معناها مشتقة على الدالة. شنو الدالة الأصلية تاعها؟ هي لوغاريتم الدالة، معناها غاما لوغاريتم في ناقص دي بي على بي مشتقة على الدالة اللي قلنا دالتها الأصلية هي لوغاريتم الدالة، معناها لوغاريتم بي. داكوغ. ندو هذه منها. نسيت حاجة. ياك في التكامل في هذه الجهة واش نديرو كي نكاملو؟ هذيك تاع نزيدو ان كونستانت هذاك تاع زائد سي تفاولها، إذا تفاولها تاع الباك هذيك
كي نكاملو دالة نزيدو زائد اون كونستانت، هنايا نزيدوها لهدف يعني مش قهر. داكوغ، ندو هذه ناقص لوغاريتم بي من هنا، والجاما هذه تطلع الفوق خواص لوغاريتم، هذه قاع رياضيات. لوغاريتم في أس جاما زائد لوغاريتم في يساوي هذه لا كونستانت. خواص لوغاريتم أ زائد لوغاريتم بي هي لوغاريتم أ في بي، نديرها لوغاريتم في أس جاما ضرب بي تساوي ان كونستانت. داكوغ، ندخلو ليكسبونونسيال باش ترجع في أس جاما فوا بي. اكسبونونسيال كونستانت هي كونستانت. وكذا هذا هو لا بروميير لوا دو لابلاس واش يقول بي فوا في بويسونس جاما إيكالا اون كونستانت. هذه واش معناها؟ قصدي كيفاش رايحين تخدمو بها. مثلا راه عندنا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك، نحوسو على في ولا على بي ما يهمش. واش نروحو نديرو هاد العبارة واش معناها؟ نمشي قبل، هذه هي بي في أس جاما تساوي الكونستانت. واش معناها انه كان دير بي ان في ان أس جاما راها تساوي بي دو أس جاما، وتساوي بي تخوا في تخوا أس جاما، وتساوي بي كات في كات أس جاما إلى آخره. واش معناها؟ مثلا في ليكزارسيس عندك بي ان في ان و بي دو، في دو مجهولة، راح تجبدها من هاد لا غولاسيون. داكوغ، نروحو لا دوزيام لوا دو جول. واش نروحو نديرو في هاد لا دوزيام لوا دو جول؟ نخدمو بالعبارة الأولى وحدها. العبارة الأولى واش تقول؟ سي في دي تي إيكال موا بي دي في، ياك؟ القانون تاع لي غاز بارفي حاجة واش يقول؟ انه بي في إيكال ان ار تي، ان هاد البي نقدرو نبدلوها بان ار تي سور بي، مي قلنا الان راها واحد ياك، معناها نورمال ما نكتبوهاش هنايا. نكملو سي في دي تي إيكال موا البي قلنا هي ار تي سور في فوا دي في، ندو هذا التي منا واش ترجع؟ سي في فوا دي تي على تي إيكال موا ار فوا دي في على في، ياك؟ هذه السي في نجيبوها من هذه الجهة باش ترجع دي تي على تي إيكال موا ار سور سي في دي في لا في. في لا غولاسيون دو ميار واش تقول؟ تقول حاجة ار إيكال سي بي موا سي في، نعوضوها به باش ترجع دي تي على تي إيكال موا ار قلنا هي سي بي موا سي في على سي في فوا دي في على في. دركي نختزلو واش يختزل يعني. الغولاسيون ديك تاع الزاوجة تاع اونتر سي بي اي سي في، انو سي بي سور سي في إيكالا جاما، ياك؟ معناها نكملو دي تي على تي تساوي ناقص نجبدو السي في الفوق ونجبدوها لتحت عامل مشترك. واش يبقى لتحت؟ تبقى واحد، ياك؟ كي نحو السي في هنايا كي نقسمو سي بي على سي في قلنا هي جاما، سي في على سي في واحد فوا دي في على في. داكوغ، راكم معايا؟ نكملو الوغ. دركي واش راها ولا عندنا دي تي على تي إيكالا موا جاما موان زان فوا دي في سور في، ياك؟ هذه دركي نروحو ندخلو التكامل كيما قبل. دركي نفس اللقطة ترجع تكامل منا هذه واش ترجع؟ لوغاريتم تي تساوي ناقص جاما موان زان لوغاريتم في. الجاما موان زان تطلع الفوق واش ترجع؟ لوغاريتم تي زائد الكونستانت بلا ما ننساو. كونستانت طول تبان في هذه المرحلة تاع التكامل، مي ما تبانش منا ومنا في طرف برك. واش ترجع؟ هذه موا لوغاريتم في
puissance gamma moins 1 زائد une constante. ندو لوغاريتم في منا يكره بالناقص ترجع بالزائد، ترجع لوغاريتم زائد تي زائد لوغاريتم في من gamma moins 1 تساوي constante. كيما قبل نفس الخدمة تي فوا بي gamma moins 1 égale à une constante. كيما قبل الاكسبونونسيال ترجع تي في gamma moins 1 égale à une constante. هذه هي لا دوزيام لوا دو لابلاس. كيما قبل هذه واش معناها تي في أس غاما موان 1 تساوي كونستانت، معناها تي ان في أس غاما موان 1 تساوي تي دو في دو أس غاما موان 1. داكوغ. نروحو لا تخوازيام لوا دو لابلاس نخدموهم لا دوزيام اكسبريسيون، معناها من هذه عندنا سي بي سور دي بي إيكال à في دي بي. ياك نفس الخدمة تقريبا قاعدة على دوزيام لوا. اش راح نديرو؟ دركي هاد الفي هي اللي راح نعوضوها من لا لوا دي غاسبارتي اللي هي بي في إيكال ان ار تي. قلنا الان راها إيكال ان من نحوها نورمال. دركي الفي واش راها تساوي ار تي على بي. اش معناها؟ سي بي دي بي إيكال في قلنا هي ار تي سور بي دي بي. نبسطوها شوية. سي بي فوا دي بي إيكال نجيبو تي منها، هذا هو التبسيط، تساوي ار فوا دي بي لا بي. نجيبو الار من هنا ولا ندو سي بي من هنا كيف كيف. سي بي على ار فوا دي بي لا بي تساوي دي بي على بي. هذا السي بي واش هي؟ خلوها السي بي مالهاش، الار هي سي بي موان سي في فوا دي بي لا بي إيكال دي بي لا بي. سي في واش علاقتها بالسي بي؟ انو سي بي سور سي في إيكال غاما. اش معناه؟ معناها سي بي نقدروا نبدلوها بغاما فوا سي في. اش معنى هذا السي بي؟ نقدروا نحوها نديروها غاما فوا سي في. هذا السي بي نحوها نديروها غاما فوا سي في. درك السي في نحوها كاع مع بعضها واش ترجع؟ هذه مع هذه مع هذه كاع راح قالت لك غاما سور غاما موان 1 فوا دي بي على بي إيكال دي بي لا بي. دركي الغاما موان 1 ندوها من هنا واش تبقى؟ غاما فوا دي بي سور بي إيكال غاما موان 1 فوا دي بي على بي. داكوغ. واش راه بقى لنا؟ غاما فوا دي بي سور بي إيكال غاما موان 1 فوا دي بي على بي. نفس الخدمة اللي قبل نديرو التكامل، تكامل منا وتكامل منا، ترجع غاما لوغاريتم تي فوا غاما موان 1 لوغاريتم بي زائد اون كونستانت. نطلعو الغاما والغاما موان 1 معناها لوغاريتم تي أس غاما، نجيبو هذه منا ترجع ناقص لوغاريتم بي أس غاما موان 1 إيكال اون كونستانت. خلاص لوغاريتم زائد لوغاريتم ترجع لوغاريتم على قصدي الطرح يرجع قسمة. أنا واش ترجع؟ لوغاريتم تي أس غاما على بي أس غاما موان 1 تساوي اون كونستانت. ياك لوغاريتم تروح قلنا ندخلو ليكسبونسيال واش ترجع؟ تي أس غاما على بي أس غاما موان 1 إيكال اون كونستانت. دركي هذه كي نطلعوها الفوق هذه بي أس غاما موان 1 يتقلب الأس، معناها واش ترجع؟ تي أس غاما فوا بي أس 1 موان غاما. يتقلب الأس كي نطلعو القوة. الوغ هذه هي لا تخوازيام لوا دو لابلاس. اوكي كيما قبل استخدامها نديرو تي ان أس غاما فوا بي ان أس 1 موان غاما تساوي اون كونستانت. تساوي تي دو أس غاما فوا بي دو أس 1 موان غاما. داكوغ. نروحو لو ترافاي ادياباتيك. قلنا ادياباتيك اش معناها؟ الكي إيكال زيرو. اش معناها؟ دلتا اي تروح منها الكي تبقى قد دبليو وتساوي دلتا اي من جهة أخرى يكرهها هي ان سي في دي تي. ياك دركي دي تي هذه نعوضوها بما يساويها ان سي في دي تي هي تي فينال موان تي إنيسيال. الخدمة اللي درتها قبل واش ترجع؟ ان سي في تي باه نبدلوها بقى لا لوا دي غاسبارتي هي بي في إيكال ان ار تي
سي واش تساوي منها هي بي في على ان ار، معناها بي فينال على ان ار. هنايا كيف بي انيسيال في انيسيال على ان ار. داكوغ، نجبدو اللي تجبد عامل مشترك، ترجع ان سي في سور ان ار فوا بي فينال موان بي انيسيال في انيسيال. ياك الآن رحت مع الآن سي في على ار، الار نبدلوها بما يساويها غولاسيون دو ميار سي بي موان سي في فوا بي فينال موان بي انيسيال في انيسيال. دركي سي بي نبدلوها بما يساويها. واش يساويها؟ قلنا سي بي سور سي في إيكال غاما، معناها السي بي نقدروا نبدلوها بسي في فوا غاما كيما قبل درنا في لوا دو لابلاص، معناها سي في غاما سي في موان سي في بي فينال موان بي انيسيال في انيسيال. داكوغ، دركي تروح سي في مع سي في واش ترجع؟ ترجع دبليو إيكال ان سور غاما موان ان فوا بي فينال موان بي انيسيال في انيسيال. هذايا لو طرافاي ادياباتيك. كيما نقدروا نخلوها تي فينال و تي انيسيال عادي. في الاول قلنا انه دبليو في هي ان سي في تي فينال موان تي انيسيال. نقدر نخدمو بهذا الشكل، معناها اذا كانوا عندنا لي تمبيراتور تي فينال و تي انيسيال عندنا معلومات، الوغ نقدر نخدمو بهذا القانون هكذا. السي في راح نبدلوها بما يساويها. باه نبدلوها بما يساويها، عندنا حنا سي بي موان سي في لا غولاسيون دو ميار تساوي ار سي بي سور سي في إيكال غاما. داكوغ، دركي السي بي منا واش راها تساوي؟ هي غاما فوا سي في، أنا غاما فوا سي في موان سي في إيكال ار. عوضنا في لا غولاسيون دو ميار. ياك نجبدو السي في منا واش راها تساوي؟ إيكال ار، منها سي في إيكال ار سور غاما موان زا. نرجعو نعوضوها فوق وقبعات. سي في معناها ان فوا ار سور غاما موان زا فوا تي فينال موان تي انيسيال. معناها هاد لي لوا كامل ما يخلعوكمش، ولا معناها على حساب لي دوني انت تعرف واش تخدم. مادلك لي تمبيراتور، علاه تروح تخدم بالبي فينال و في انيسيال مادام عندك لي تمبيراتور؟ حتى وهي معناها ساهله، ثم معناها ترجع البي فينال في انيسيال تقدر تلقاهم، مي علاه تزيد خدمه لروحك. داكوغ، مادلك لي تمبيراتور اخدموا بهم. دركي نروحو ليكسبرسيون دو لونتالبي اللي هي اش. عندنا حنايا من لا لوا دو جول واش راها تقول؟ انو دلتا اش ايكال ان سي بي دي تي، يعني لا فارياسيون دو لونتالبي. داكوغ، دي تي ولا دلتا تي نسموها، مادام سمينا دلتا اش نسموها دلتا تي ان سي بي معناها تي فينال موان تي انيسيال وتساوي سي بي قلنا هي غاما فوا سي في، معناها غاما فوا سي في فوا تي فينال موان تي انيسيال. دركي ان سي في تي فينال موان تي انيسيال واش معناها؟ ولا هي ان سي في دي تي هي اي دي او يعني، ولا دلتا او نسموها مادام نهضرو بالدلتا دلتا او فوا ان فوا غاما باردون. قلنا ان سي في دي تي هي دي دلتا او، هذه بقات الغاما معناها غاما فوا دلتا او، يعني دلتا اش راها تساوي غاما فوا دلتا او. داكوغ، هذونا قاع براهين. الوغ نروحو لاخر حاجه في هذا الفيديو اللي هي لا ترانسفورماسيون سيكليك. واش معناها؟ قالك elle tourne à son état initial. واش معناها؟ مثلا تبدا من هذه النقطه تدور وترجع ليها. داكوغ، ندير ان شيما مثلا شغل هذو من لي رياكتيف نسموهم ان
تمدو لنا E2 E2 تمد لنا E3 E3 ترجع ل E1. هذه نسمو عليها ترانسفورماسيون سيكليك. درك من E1 ل E2 عندنا دلتا H1 عندنا دلتا U1 عندنا Q1 عندنا ترافاي 1. هذو أنا قلتلكم لي غروندور تاع لي سيستيم. هنايا كيف عندنا دلتا H2 دلتا U2 Q2 W2. هنايا كيف دلتا H3 دلتا U3 Q3 W3. دركي الخاصية تاع une transformation cyclique واش هي؟ أن la somme des fonctions d'état égale à 0. fonction d'état هنا وينهم عندنا؟ l'enthalpie, l'énergie interne, la chaleur ou le travail ماهمش des fonctions d'état. قلناها كنا نعرفو في la fonction d'état. alors واش معناها la somme de delta U égale à 0, la somme delta H égale à 0, mais la somme de Q مختلف عن 0, la somme du travail مساويش 0. très facile. d'accord. هذه هي une transformation cyclique. je pense هذه الحاجة التالية خاطرش مازالت لا تيرموشيمي ندير لها اون فيديو وحدها. je pense راح ندير ثاني دي زيكزارسيس تاع تي دي يعني مفيدين ياسر راح يثبتوا لكم الفهم. اي جيسبر تكونوا فهمتوا. ما هي الترموديناميك هذه الوقت الاول خلونا منها وقالوا لنا قاع صعيبه جو سي با. ممكن الناس اللي سقسيناهم احنا ما قراوهاش زين ولا ما فهمها مش البروف ولا ما بذلوش مجهود فيها. مي لحساب واش راني نشوف انا لحساب هذا حد الان واش قريناه حاجه عاديه قاعدين منها كيما اي درس نورمال. بوغ مو انا عجبتني. ان شاء الله تعجبكم نتوما ثاني وتفهموها. صعيبه جو سي با. ممكن الناس اللي سقسيناهم احنا ما قراوهاش زين ولا ما فهمها مش البروف ولا ما بذلوش مجهود فيها. مي لحساب واش راني نشوف انا لحساب هذا حد الان واش قريناه حاجه عاديه قاعدين منها كيما اي درس نورمال. بوغ مو انا عجبتني. ان شاء الله تعجبكم نتوما ثاني وتفهموها.